عسلامة. عسلامة. لاباس؟ لاباس حوالك. الحمد لله. قد منا روح. سميرة. منين؟ من تونس. نحكيو احنا اليوم على نسب الطلاق المرتفعة، كيفاش ترى أسبابها؟ الأسباب بتلاقي على خاطر الغلطة اللي من الأول ما يدرسوش بعضهم. أول حاجة يلزمهم يعرفوا بعضهم من الأول، يعرفوا بعضهم بالكدا بالكدا، ولا محالة هما قد ما يعرفوا بعضهم راهم ما يعرفوش بعضهم كي يتسكر عليهم باب واحد. بيعت بعضهم يعرفوا بعضهم كي يتسكر عليهم باب واحد، ومن الأول راهي لازم تعرف روح علاش قادمة من الأول، ما تدورش عليه راهم بعد. هما واحد واحد يساوي اثنين من الأول. من الأول عرفتوا انت توك يجي واحد يخطبك، يجي انسان يخطبك ما تعرفش خدمته، ما تعرفوش يعمل في حياته، زعما ما خرجتش معاه، ما شفتوش، ما عادش عندنا في عصر الجاهليه باش يجي يخطبك على طريقه مماته وطريقتهم، الا ما تعرفوا هكا ولا وتدور معاه. هي علاش انت من الاول تعرف شنو معناها، علاش انت من الاول تعرف شنو معناها هو اش يصور، واش عنده واش ما عندوش، وترضى من الاول وتجيب الصغير الاولاني، وزيد تجيب معاه الصغير الثاني، ومن بعد تهبط تشكي على النفقه. علاش تجيب فيهم انت زوج الصغار هذوكم، وعلاش تاخذ فيه من الاول عرفتهم حت علاش تاخذ فيه انت من الاول؟ ما من الاول انت حدد عيشتك باش من بعد ما تفشلش، باش من بعديك ما تفشلش. وفما زاد اللي ياخذوا بعضهم مزمرين وما عندهم مش، وواحد وهو ما عنده شويه ما عندهاش، وتصبر معها الفقر وتصبر معها الدنيا الكل، ومن بعد كي يعمل فلوس تولي تبارك الله مصلي على النبي انسى تجري في جرته، ويحبوا يفكوه لها ويحبوا ينحوه لها، مسكينه في الفقر يخلوها عايشه، وكي يعمل رجلها فلوس يولي لهم فيه العسل، يحبوا يفكوه لها. اما مسكينه هي عاشت في الفقر خلي تعيش معها الخير، تعالي تحبوا تنحيوه لها انتم. بخيبهم الفئه هذيك زاد انا شنو نكرههم انا خلاين البيوت هذوكم راه بالحق راه اخي هذوكم خلاين البيوت نكرههم رانيين. هي مسكينه عانت مع الفقر وعانت معها الهم وعانت معها كل شيء، وقت اللي عطاتو الدنيا ولا لكم فيه العسل وليتوا تحبوا تنحيوه لها وتحبوا تطلقوها، وهي ونحيوه لها ويطلقوها مسكينه ويمرمدوها، وكي يبدا مزمر وبطال وما عنده حتى فرنك وهي مسكينه تعاني معها في الفقر ما يروهوش ما يتلفتلوش، قلت خيط عنده هذيك مكمل ما يخذته، فهمتني؟ يقيموا توا بالفلوس اش عنده؟ يجي نقول لك توا يقيم واش عنده، والماخذه يجي نقول لك هي قدر، لا فيها ابوك لا جدك، لا هو يقول لها يلي بيك يلي عليك، لا هي تطيح له قدره وتقول له يلي بيك يلي عليك. اذا باش يوصل بيناتهم تطيح القدر هذايا ما انا نراها ما تنجحش العيشه، ما تنجحش عيشتهم، فهمت؟ انا تطيح القدر ما نحبوش. قدروا هو يقدرها وهي تقدره، لا هو يطيح لها قدرها لا هي تطيح له قدره. هو راجل في قدره على روحه وهي امراه زاد على روحها. شنو هو الراجل نظافته وعفيفته تنجرته ماكلته دنيته دويرته يروح يلقى روحه نظيف ضحكه في وجهه كي يروح من الخدمه. المراه كلمه حلوه حويجه تودها، ما قلناش معناها باللي تقدر عليه، مهم ما تنساهاش. المراه شنية هي؟ صغيره راهي المراه في المخ، راهي باللي تكبر تولش عمرها 70 سنه راهي صغيره المراه في المخ، تحب تفرح راهي بالحاجه، ما تبغضهاش انت. هذاك البغض اللي سبب المشاكل، هكا تبغضها وكي تبدا تتقرنط وكي تبدا تحسب فيهم ويعمل فيهم الكل، ويمشي يقعد في بار ولا يقعد في ريستورون يحطهم الكل، وهي يولي بالحساب معاها، هذاك زاد معناه ما ينجحش. نعرفوا انه فما برشا حالات المراه هي اللي تخدم والراجل قاعد في الدار وبعد يحاسبها، معناها فما شكون يفك لها. منهم الانواع هذه الرجال قومون على النساء بما ينفقون. اختي الغاليه راه في القرآن ما قالوش الراجل تمشي تخدم على المرأة، صحيح يبدا هو معناها ظروفه مش لك الكل باش يخدموا مع بعضهم الزوز، يتعاونوا على الدنيا، يخلصوا الكريم مع بعضهم، يخلصوا يبدوا كارين، يخلصوا كريم، يخلصوا دنيتهم مع بعضهم، هي مقبولة. اما هو راقد في الدار وانا نخدم عليه عاد نمشي ما برشا حالات يعيشوا الحالة. انا ما نعيشهاش وما نحبش شكون يعيشها، ضدها انا، على خاطر نمشي بالقران. القران قال لك الرجال قوامون على النساء بما ينفقون. شو معناه هو راقد في الدار وانا نمشي نخدم عليه؟ ماني عاد نطلقه نمشي نخدم وحدي، علاش نخدم عليه هو؟ وين مازالش تو حتى شحط بطوله بطنطوله جايب زوز شهود وماخذني والري ومحلاني ما بني ومتشلقح لي في الدار، يكمل يولد هو عاد ويحبل هو يعمل الكل ويعملهم هو الكل وانا نخدم عليه ونلبسه. هي مالا شنو هذا راقد في الدار وانا نخدم؟ ما عندوش بونية مريض تحت بيه الدنيا، رجلي كان يخدم مثلا وتحت بيه الدنيا مرض نهزه مش نخدم عليه، نسيق عليه كياس
اما شحت بطوله بطنطوله ولبس عليه وبنيته تحيد هو راقد لي وانا نمشي 5 تاع الصباح نشعبط في الكيران وهذاك يتحرش وهذاك يعمل ومن بعد نجي نصرفهم عليه شكون هو؟ يبداش فيز بريزل ما حسيتش بيه هنا والله قالت المرحومه بتونس بيك وانت معايا لما بتصرف انا بتونس بيك ولما بتفلس انا ايش ندب بيك ها بالحق راه الدنيا فلوس مثال. عارفينها مش لا ماهيش فلوس وما تقاومش الراجل بالفلوس انا قلت لك لو يمرض راجلي عندي لا قدر ولا يبلي عليه اللطف عليه وتجرى له حاجه انا نهزه كي نسيق عليه الكياس ونمسح فهمت نهزه ونعاون وما نطيش راجلي هذاك حكم الله اما راجل بشو بطوله بطنطوله بطال راقد في الدار وانا نمشي نخدم عليه ويتحرش بي اللي يسوى اللي ما يسواش هذه يا ربي ما قالش بها عاد ما قال بها حتى هو يخدم وانا نخدم مقبوله نتعاونوا على هم الدنيا. انت ما شفتش مثلا حالات هكا على ارض الواقع؟ والله شفت حالات هكا على ارض الواقع وفرحانه ونورمال وربي يهنيها وربي يسعدها. حالات معناها هي تخدم ورجلها من بعد يحاسبها بالفلوس. حالات هي تخدم يحاسبها بفلوس وتاكلت ريحه وينو باكو دخاني وينو كابوسايه وينو قهوتي وين كعباتي كان لزم. هي شفت معليه ما شفتش موجود عندنا كل شيء موجود راه فما حتى حاجه ماهيش موجود الحالات الكل موجود. احنا وصلنا توا وتلاق زاد هي زاد كي باش تاخذوا راهو زوالي يا بنتي انت عرفتوا زوالي من الاول علاه تجيبي له في 4 و5 وبعد كتس عليه في النفقه كل صغير ب 200,000 يعني الراجل 4 صغار يولوا له 2 ملايين و3 ملايين يما من الاول انت عرفتوا ما عرفتوا مزمر جيب معاه صغير ويزي برا مشي انت يخدم وهو يخدم وتعاونوا على هم الدنيا وكي يعطيكم ربي زيدوا جيبوا صغير اخر ولا 2 جيبيهم 4 و5 تضربي واحد وراك من قدام في الكروسه و3 حفايه يتبعوا من تالي ومن بعد تقولي هاو هكا اش باش يعمل لك هو زاد مش عايشهم هو زاد خدام نهار هو مسكين مش عايش فهمتي هذيك ريت السوء تفاهم من الاول تقولوا نرضى بيك ومن الاول تحل معاه في الجنه ذريع ومن بعد تجبد بيه ولا هو من الاول زاد يقول باش نعايشك وباش نعمل لا مشكلة وضوح. وضحوا حياتكم من الاول هذا ايش نعرف اعرفوا بعضكم من الاول علاش قادمين هذه اللي من الاول باش تنجح من بعد يلزمك راه تعرف روحك علاش قادمه معاه من الاول كله من الاول. اش خلي كلمة الختام؟ كلمة الختام مش عندي ما نقول ربي يهنيكم وماذا بيه ما ينقص علينا الطليق وماذا بيه ما نحبش بنات تونس هجج نحبها الكلها في ديارها ومتهنيه وكلها معرسه وبوليداتها وربي يهني كل وليه وربي يرزق اللي ما عندوش ويزينا ماذا بينا تنقص علينا حكايه الطليق وتكف الرجال على الرجال حكايه النفقه زاد مساكن هما. شكرا.